ينور يا معلم. عليك يا ريس. ايه رايك في الشغل ده؟ لا تمام الله ينور. ما اقول لك ايه؟ يعني جايب لي حديد مصاد. يا عم وحد يلاقي كله شغالين بيه كل الشغل كده. يا عم حد يلاقي كيف؟ انا مش مديك الفلوس وقايل لك ان انت هتاخد الشغل بمون وعطيتك فلوسك على داير المليم وقلت لي يا عم هجيب لك. السقف لو واقع عليا انا. وانا هستنى لما لك على حسابي انا. وانا هستنى لما يجي. ما تقلقش يا حاجه حديد زي الفل اهو. انت مش قلت انت ما تضرب يا واحد قطع من دلوقتي. انت شغال ايه؟ شغال نجار. امال ايه ده كله ده؟ ايه ده؟ استنى يا معلم انت. فين اللي عملته ده؟ فين يا عم المجاول اللي معاك انت؟ انا جاي ارن لك على المجاول دلوقتي. انت نجار ولا حداد ولا كهربائي؟ يا عم انت ليك شغلك يا عم وليك بيتك الصبر. بعد كده مالكش فيها حاجه يعني. يا ابن عم ده حديد مستعمل مصاب. هيشتغل اشتغلنا بيه في كل حته يا معلم يا ابو شهاب. تعالى يا ابو شهاب. ايه يا معلم؟ الراجل ده شغال معاك ايه؟ ده كهربائي. كهربائي ومعلق خريطه ليه؟ هو اللي بالك يا راجل كهربائي ازاي؟ وده شغال كهربائي مش نجار. انت ايه اللي لبسك الخريط؟ ايه اللي لبسك الخريط؟ يا عم انا نجار مش فاهم. انا اللي عامل السقف ده. انت لابس السقف ده؟ ايوه. طب الحديد اللي مصاب يا عم لو واقع على حسابي انا مالكش دعوه. ده واخده مداوله ده. انا مديله فلوسه على داير المليم. انا مش مديك فلوسك على داير المليم. انت النجار ولا هو ولا مين فيهم؟ انا مش عارف. انا اول مره اشوفه على السقف ده. ازاي انا شغال معاك من اول النهار يا عم؟ ازاي اول مره تشوف؟ انت اول مره تشوفه هنا في بيتي؟ انا اول مره اشوفه هنا. ايه اللي جابك هنا انت؟ انا شغال معاك ادي اسبوع. انت شارب حاجه ولا ايه؟ هو تبع مين ده؟ هات الحاجه دي. ايه؟ لابس مش بخلي حاجه اللي ما لابسها. وايه اللي انت عامله ده؟ يا جماعه طولوا بالكم ده. طولوا بالكم يا جماعه مش كده. ايوه هو اكيد. بقول لك ايه؟ عارف بيتكو؟ عارف ايه؟ ايوه